بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المتتبعين كامل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة نصلي على رسول الله، عليك الصلاة والسلام يا حبيبي يا رسول الله إلى يوم الدين. اليوم رانا في فيديو خاص بالسنة الأولى، رانا sequence 4 كما وعدتكم. إذا بسم الله على بركة الله. وقبل قبل قبل ما نبداو نقول لكم وليداتي ابداو المراجعة، ما ديروش على الكورونا، راكم في دياركم normalement، راكو ماماكم راهي معاكم، ما كومش تخرجوا، اغسلوا مليح، ما تقابلوا ناس، ما تصافحوا، ما تسلموا، وراكم في امان الله ان شاء الله حتى تفوت الازمة ومن بعد نخرجوا كامل ونتلاقاو. هكذا كي نتلاقاو ان شاء الله ندخلوا مباشرة في sequence number 4. sequence number 4 هذه اليوم نشرحها لكم، نضربوا طلة كامل وش فيها. Alors sequence number 4 تهدر على me and my school، انا ومدرستي. Bien sûr في المدرسة هي مؤسسة عموميه، انا عارفين قريتوها في التربية المدنية، وعندنا فيها حقوق وواجبات هما اللي نهضروا عليها اليوم، وهما اللي مبازي عليهم sequence number 4. تهضر لنا على حقوق التلميذ وواجباته داخل المؤسسة التربوية. اذا اهم كلمتين راح نشوفوهم هما هذو rights و duties. Alors حفظوهم باللي right، شوفوا هنا G وال H وال T كامل يتقراو ت، هذو كاع يتقراو ت، نكتبها هنا باش تبان right وال S تاع pluriel، صافي rights اللي هي الحقوق، و duties اللي هي الواجبات. duties and rights الواجبات والحقوق. نعرفوا كامل باللي ما نقدروش نطالبوا بحقوقنا حتى نديروا كامل واجباتنا. عيب واحد يقول مدولي مدولي هو ما مدوالو، d'accord. اذا نقلب الصفحة، نبداو على بركة الله. نشرح لكم الدرس الاول. هنا bien sûr رايحين تسمعوا الاستاذة تاعكم هي اللي تقرا لكم، ورايحين تتعلموا تصنفوهم واجبات وحقوق. اذا هذه راهم déjà دايرين العنوان، كتبوا est-ce que هذه راح تكون حقوق ولا واجبات. شوفوني انا نشرح لكم وانتم قولوا لي. نديروا هنا عنوان، قال لك 1 a good and free education، تعليم ومجاني. a safe environment اللي هو محيط آمن. Alors واش انا نهضر هنا على حقوق ولا على الواجبات؟ هل من واجبات الطفل هو اللي يوفر تعليم مجاني وجيد؟ لا، هي من واجبات الدولة. إذا هذه بالنسبة للطفل هي عبارة عن حقوق، عبارة عن حقوق. يعني هذه مع تولي لك فاش نقول حقوق دوك شفناها، قلنا هي my rights، my rights. Alors هذو my rights وهذو my duties اللي هي واجباتي، واجباتي في المدرسة وحقوقي في المدرسة، حقوقي. Okay، so الحق الأول هو الحق في تعليم جيد ومجاني، a good and free education. ثانيا second a safe environment، محيط آمن، ما كاش اللي ما تعرضش فيه حتى حاجة مش مليحة، لا ضرب لا سبان لا شتم لا والو، تكون آمن. يعني la maman كي تحط وليدها في المدرسة يعرفها بلي ما يصرالو والو بإذن الله. equal opportunities in class، من حقك equal يعني المساواة، فرص، تكافؤ الفرص، هذه قريتوها في المدنية ثاني، تكافؤ الفرص في القسم. يعني من حقك انه الاستاذ يمدلك الحق في الاجابة، تطلع للسبورة، ما يديرش بيستون كيما نقولوا هكا، من الاخر ما يكونش الاستاذ ما يفضل حتى واحد، يكونوا كامل سواسية في القسم، هذه من حق التلميذ. play in the schoolyard، من حقه انه يلعب في الساحة. كي نقولوا يلعب ماشي تشيلا، ماشي تروحوا تجروا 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 تطيحوا وتجيبوها في روحكم بعد تقولوا كنت نمارس في حقوقي. لا لا، play بمعنى en général هكا تقصر، تلعبوا حاجة هكا calme هادئة ما فيهاش جري. من حقك تخرج للساحه. play in the schoolyard، schoolyard هي الساحة. I have the right، نقولوا عندي الحق في، نقولوا I have the right، I have the right to, voilà, I have the right to play in the schoolyard. عندي الحق باش نلعب في الساحة. I have the right to express my opinions. I have the right to express my opinions. عندي الحق في التعبير عن آرائي. Bien sûr كي نقولوا نعبر عن آرائي، عن رأيي، ماشي نروح ندير فوضى ونداوس مع الناس. لا لا، لازم نكون بأدب، نستعمل الأدب في القسم ونعبر على رأيي، نرفد يدي كي الأستاذ يقول لي يلاه تكلم باش نتكلم، ماشي نخلطوا الحقوق ومع سوء الأدب، لا لا، حذاري. Okay، اذا هذو هما حقوق التلميذ في المدرسة. I have the right to have a good and free education. I have the right to have a safe environment. I have the right to have equal opportunities in class. I have the right to play in the schoolyard and I have the right to express my opinions. هذو برك طموهم تخرج لكم فقرة وضعية إدماجية تاع حقوقي في المدرسة. نروح الآن لواجباتي، my duties في مدرستي، نكتبوها هذه قاع. شوفوا، نعاودو نطموهم في حصة واحدة أخرى نديرو بهم وضعية. In my school، في مدرستي، فاصلة، comma. In my school I have duties. هذيك تاع يجب أن، ب l'anglais نقولو I must. I must اللي هي في الفرنسي je dois. Okay، يجب أن، هذه معناتها يجب علي. Alors يجب أن. So in my school I must stand for the national anthem. يجب أن أقف، stand كما stand up، قف، stand أقف لتحية العلم. ماشي العلم طالع وحنا يدنا في جيبنا ونقصروا لا مبالاة، لا لا، قف باحترام. نتفكروا شهدائنا الله يرحمهم اللي ماتوا، نلاقيهم في الجنة إن شاء الله يا ربي. زيد I obey، نديرو حنا I must، تولي I must obey and follow school rules. يجب أن أطيع وأحترم قوانين المدرسة. شفيتو دايما السنة الأولى في الدخول المدرسي نمد لكم القانون الداخلي للمؤسسة، سينيتوه، ديتوه la mairie، درتو légalisation، donc هذاك القانون لازم نحترم، يحترم، نحترموه ونطيعوا الأوامر. I must، يجب أن، I must respect the opinions of my classmates. يجب أن أحترم les opinions، آراء تاع زملائي، classmates. كيما هنا قلنا هما يحترموني، من حقي انه يحترموني، alors من واجباتي اني نحترمهم هما كي يهضروا. دايما I must، ما تنساوهاش. I must respect the opinions of my classmates. I must take care of my school materials. هنا يجب أن، take care معناتها أعتني، نحافظ على ال school materials، يعني الأدوات، ال matériel، الوسائل التعليمية. ما نخربش في الطابلة، الحيوط، ما نكسرش الزجاج، نحافظ على السبورة، نطفي الضوء كي نجي خارج، et cetera، ما نحيش ال noir هكذا. يعني هذه كيفاش نقولهم نحافظ على الوسائل في المؤسسة؟ نقولوا I must take care of my school materials. زيد I must do my best. I must do my best in class. يجب أن نمد كامل وش عندي طاقة ونشارك وندير واجباتي في المدرسة، في القسم. لازم نشارك، ما نبقاش هكا قاعد نغزر في الأستاذ، ما أستاذ ماهوش عارفني كاع لا فهمت ولا لا لا. Non، لازم نشارك، نجيب كراس شباب، نحضر في الوقت، هذه كامل أفعل ما بوسعي. Je fais mon possible en classe. نسيي دائما نمد أحسن حاجة. Okay، so ما تنساوش باش نعبر على حقوقي نقول in my school I have the right to، in my school I have the right to كذا كذا كذا. والواجبات نقولوا in my school I must. I must هي غير تشوفوا I must تعرفوا بلي it is a duty، من الواجبات. هنا واش درنا؟ درنا الصفحة الأولى. نروحوا هنا ثاني، قولوا لي انتوما est-ce que رانا في duties or rights؟ My school rules، قوانين المدرسة. Yes، I do. معناتها رايحين نشوفوا في هذه الصفحة الأشياء اللي لازم نديرهم في المدرسة. حنا واش شفنا دوكا؟ الكلمة اللي مديت لكم، un mot اللي راح نخدموا به بزاف، اللي هو must. هاوليك must، je dois، لازم عليا. Alors I arrive at school on time، نوصل في الوقت، نديرو فيها must، تولي هنا I must arrive at school in time، يجب أني نوصل في الوقت. ماشي او خمسة جو تركر تكر تكاني جيت نقرا، ما كانش هذاك، تمسخير. يقولوا له التلميذ اللي شاطر يوصل دائما كي تكون ال portail مفتوح والتلاميذ في الساحه، يدخل مع خاوته او يلعب مع زملائه حتى يروحوا للصف. ما تجوش en retard، ما تخلوش الاستاذ يدي عليكم صوره سيئه. I must، يجب، I must arrive at school in time. قالك I raise my hand to speak، نرفع يدي باش أجيب، نديرو حنايا must. هي هكذا راهي صحيحة، بصح شنو؟ أنا نحب تكونوا ممتازين. I must raise my hand to speak، I must raise my hand to speak، نرفع يدي للحديث. ما نهدرش هكاك تولي مشاركة، أنا ننويها مشاركة، بصح نتوما تهضروا خلاص، زميلك يهضر خلاص، هذاك يهضر خلاص، نولو فوضى، تولي مشاركة فوضوية، نروحوا كاع القسم ناقص واحد، واعرة هذيك. زيد لازم كي نجي نهضر نقول excuse me، اسمحوا لي، حبيت نقول حاجة مثلا. Alors هنا I speak politely، politely c'est je parle poliment، بأدب، to my teacher، مع أستاذي، and my classmates، زملائي. ديروا هنا must، تولي يجب علي أن أتحدث بأدب مع أستاذي وزملائي. I must speak politely to my teacher and classmates. I do my homework، هذه شفناها في نشاطاتي اليومية، my daily activities. I do my homework، نديرو must، تولي I must do my homework. Okay، هنا وش شفنا؟ وين راني؟ صافي راني في الواجبات ولا في الحقوق؟ نوصل في الوقت ونرفد يدي ونهضر بآداب، هذا وشنو؟ Donc هذه الصفحة، برافو، هذا الصفحة تاع my duties. رانا في شوية هنايا، شوية من واجباتي. نقلب الصفحة، تبعوا معايا، ما زلنا في my duties. I show friendship to my classmates، ما نكونش عنيف. friendship اسمها الصداقة، نبين الصداقة لزملائي، نكون إنسان لطيف، نبتسم، ابتسامة في وجه أخيك صدقة. Donc I must show، show يعني أبين، I must show friendship to my classmates. I keep my school clean، I must keep my school clean، أحافظ على نظافة مدرستي، ما نوسخش. ماشي ناكل، surtout تشيواوا كو بها حالة، ماشي ناكل تشيواوا ولا شيكولا ولا jus ولا ونرمي العلبة، l'emballage نرميه في الساحة، عيب. انا ما نديروهاش في ديارنا، ما نديروهاش في الزنقة، ما نديروهاش في المدرسة. Okay، زيد نستعمل الكلمات اللطيفة. I greet my teacher and friendship، أحيي زملائي وال teacher نتاعي، ونستعمل كلمات كيما see you، بعد نتلاقاو، good morning، hello، thank you، welcome. هذو كلمات يخليو المحبة بيناتنا وبين الناس اللي نعيشوا معاهم. So I greet هي أحيي، احنا نزيدو I must bien sûr، راني غير نقول ونعاود، ماشي بالسيف must، هذيك شغل تزيدو في la qualité تاع الجملة تاعكم. I respect my ماشي my، I respect the opinions of my friends from all over the world. هنايا the world، هنا احترم آراء كامل أصدقائي، ماشي غير اللي يقراو معايا، من العالم كامل. دوكا ما شاء الله مع الانترنت انا نعرفوا ناس متزاير، ماشي متزاير، من الخارج، ناس عرب، ماشي عرب. مهما يكن هذا الانسان اللي راك تتعامل معاه، لازم I show respect، احترم الجميع حتى وان كان بيننا اختلاف. الرسول عليه الصلاة والسلام، قريش وش داروا فيه؟ عمره ما غلط معاهم في كلمه، كان يخليهم، يقول لهم لكم دينكم ولي ديني. كان دايما يحترم حتى الكفار. تعرفوا القصة تاع جارو اليهودي، نهار مرض راح زارو، كاع ماشي قال يهودي وبدا يلعن فيه ولا، ابدا. حنا نديرو واش كان يدير الرسول عليه الصلاة والسلام، نحترموا جميع الناس مهما كان الاختلاف بيننا. نمروا للصفحه 103. 103 تقولنا واش ما نديروش. حنا كنا في واش نديرو، دوكا رانا في واش ما نديرش، ما لازمش ندير. بصح toujours تبقى، عفوا، toujours نبقاو في الواجبات، مازلنا في my duties، الواجبات. نهار نصنف الواجبات، كاينه اللي لازم ينداروا، من واجب تاعي ندير كذا وكذا، ومن الواجب تاعي نتفادى فعل كذا وكذا. donc هنايا نستعملو I don't، ما نديرش، تاع ال negative form. خلي لكم الرابط تاع الدرس ال negative form في صندوق الوصف. I don't eat food، ما ناكلش، or bring my cell phone، نجيب ال portable. ما لازمش ناكل، ما ناكلش وما نجيبش ال portable، cell phone، to my classroom، ما نجيبهمش هذوما للقسم. bon، ال portable دوكا ماشي ما تجيبوش، ديروا في جيبك وديروه silencieux. على بالنا بلي دوكا كامل الاطفال عندهم portable. لازم ماماك تعيط لك ما تقراش كاش ماده ولا، قالوا لي يطلع للدار، روح عند مانك، جيب معاك الخبز par exemple، voilà. donc لازم تليفون وشنو ما نتجبدوش في القسم، حذاري حذاري، راهي حاجه ممنوعه. okay، احسن. I don't arrive late، ما نوصلش متأخر. I don't throw litter on the floor. وش معناتها؟ jamais نرمي، حاشاكم، هكا حاجة n'importe quoi، يا لو كان ورقة ولا زريعة تشيواوا ولا n'importe quoi، ما نرميش. throw هي الرمي و litter يعني tout ce qui est فضلات. I don't throw litter on the floor، الأرض، ما نرميش هكا أي حاجة، الفضلات على الأرض في القسم ولا في المدرسة، jamais. زيد، I don't write، لا أكتب، on the walls، على الحيطان، and the tables. توما طوابل بسلامتكم ما خليتو فيهم والو، الحطب ولا ما يبانش، l'effaceur هذاك الله الله، ماماك تحسب مسكينه راك تقرا وانت l'effaceur راك دير به، ها راكو ديروا لوحات فنيه. الله يهديكم ان شاء الله. I don't write on the walls and the tables، ما نكتبش على الحيط كما هذا القبيح هذايا، and on the tables، لا لا. زيد، وش ما نديرش ثاني؟ من واجباتي اني نتفادى اني نعيط في القسم، عيب. I don't shout، shout يعني العياط. I don't shout in my classroom. نسحق زعما un effaceur من زميلي، ما نقولوش ارا l'effaceur، ارا ستيلو، لا لا. استاذ استاذ، معليش روح نجيب كذا وكذا من عند فلان. ايه روح وليدي، ولا لا لا، الا كان فيها dérangement يقولك لا لا معليش، ما فيها والو، مهم ما تعيطش. I don't shout in my classroom. okay، نقلب الصفحه، نواصلوا. هاي ليك هنايا التمرين هذا يلخص واش كنا نديرو. alors انا نقرا وانتم قولوا لي est-ce que نديرها، نقول I do، ولا ما نديرهاش اللي هي I don't. greet my teachers every morning، أحيي أستاذي كل صباح. هذه تاع لازم نديرها ولا ما نديرهاش؟ bravo، I do. I greet my teacher every morning. I arrive late to class، نوصل متأخر. bravo، bien sûr I don't. I don't arrive late to class. Eat food in class، تاكل في القسم. I don't. I don't eat food in class. هذا منه مراجعة تاع ال negative form. شفيتو قلنا ال I وال you، we، they نخدمو بال don't، وال he وال she وال it نخدم بال doesn't. هنا لو كان زعما عندي she نقول she doesn't keep her class clean مثلا، كما هنا هذه sur don't. she doesn't eat food in class. نكملو. respect my friends، احترم أصدقائي. I do. I do respect my friends. keep my class clean، أحافظ على قسمي نظيف. bravo، I do keep my class clean. shout in class، هذه غير ذوك درناها. I don't shout in class، ما نعيطش في القسم. أحسنتم، عندكم ذاكرة ما شاء الله. listen to my teachers، أستمع إلى أساتذتي. I do listen to my teachers. work hard in class. Work hard in class. ما نقراش ال R. Work hard in class. Bravo. نخدم جيدا بجد. I do work hard in class. Cheat in exams. Cheat يعني أغش والعياذ بالله. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: من غشنا فليس منا. ما تبدلوهاش وتضحكوا بالقصرة وتقولوا من عسانا فليس منا. هذا يسموها كنت تقصروا بالحديث تاع الرسول عليه الصلاة والسلام، هذا في روحه إثم، حذاري. Okay, so cheat اللي هو الغش. I don't. نزيدو التالية: I do ولا I don't do my homework؟ Bien sûr, I do my homework. هنا ما نقولوش I do do my homework. I do my homework. Okay, خلاص، هذو هما الحقوق والواجبات. تلاقوا في درس اخر تاع الصفحات الجايين اللي هو the present continuous، ان شاء الله نديروه في فيديو اخر. هكذا j'espère اني جاوبت الجماعه اللي سقساوني بزاف على الحقوق والواجبات. نخليكم هنا وليداتي، تحياتي لوالديكم كامل، تهلاو في روحكم وفي والديكم وسلام.